السلام عليكم اخواني الكهربائيين وحبايبي والدراري صحابي. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غنتكلموا على كيد الشارج، يعني غنعطيو واحد المثال لكيد الشارج اللي كيتحط للدراري في فان فورماسيون، يعني واحد المثال بسيط يعني باش ياخذوا منه، يعني يتعلموا منه الدراري. مثلا في كيد الشارج كيقول لك الاستاذ، يعني الفورماتور ديالك كيعطيك واحد جوج ديال لي موتور الكتريك ولا ثلاثه، ولا المهم غالبا كيعطيو جوج ولا ثلاثه. مثلا الموتور الاول قال لك يعني هذا الموتور 1 كيخدم ديماراج ديريكت. الموتور الثاني اوتوماتيكمون كيخدم من بعد هذا، يعني هذا غنخدموه حنا يعني ديماراج دو سونس، يعني غنخدمو حتى هو ديماراج ديريكت، يعني اوتوماتيكمون غيخدم حتى هو من بعد هذا بواحد 10 ديال السكوند، ولا المهم واحد الوقت معين. وانما ملي كيسالي هذا واحد الخدمه، عاود هذا الموتور الثاني هذا ملي كيسالي الخدمه ديالو خصنا اوتوماتيكمون يخدم لينا عاود الموتور الاول. يعني فاش كنضغطوا على لا مارش ديال الموتور الاول وكنمشيو في حالنا، يعني كيخدم الموتور الاول كيتبعو الثاني كيعاود يرجع يخدم لنا الموتور الاول، وهي غاديه يعني لا فونكسيونمون. نبداو يعني فين كيلقاو الدراري المشكل في الكوموند. اما بالنسبه لا بويسونس راه ديماراج ديريكت باينه، وديماراج ديريكت ديال الموتور يعني كل موتور بلا بويسونس ديالو راه باينه، يعني سامبل. غنجيو هنا غنديرو لا فاز اللي هي ال، غنديرو يعني ولا في لا فونكسيونمون كيقول لك يعني واحد لايت تحكم عليهم بجوج، يعني مثلا واحد لايت تحكم عليهم بجوج، يعني حنا غنديرو ديك لايت تحكم عليهم بجوج، غنديرو هنا يعني عاديه فالاخر يعني الرولي تيرميك هنا، وهنايا لاريليا ديالهم، وهنا الخدمه ديالنا دابا. هنا فين كيوحلو الدراري بزاف، كيفاش غيخدم لي هذا الاول هذا ومن بعد يخدم الثاني يتبعو اوتوماتيكمون وترجع الخدمه تبدا من الاول عاوتاني. هنايا كنخدمو ديماراج ديريكت سامبل ديالك، كدير هنا لا مارش مع المانتيان، هنايا ام 1 نديرو هنايا ام 1، يعني هذا ام 1 ماشي بان، ولا يعني موتور 1 حنا باش نبسطوه يعني ام 1، ولا نخليو ام 1 يعني هذا نخدمو ام 1، يعني هذا الموتور يعني عنده ام 1 وهذا ام 2. كنخدمو ديماراج ديالنا ديريكت. هنايا بغيتي دير لانفيرسور ما بين الموتور الاول والموتور الثاني كديرو، ما بغيتيش ما غديروش. حنا غنديرو السيكوريتي ديالنا وغنديرو الا خدم لينا الموتور الاول ما خصوش الموتور الثاني يخدم. هنا غنديرو واحد لانفيرسور هنا اللي هو ام 2، هنايا نديرو 3 4 13 14 61 62، وهنايا نديرو لا بوبين ديال ام، هنا غنديرو ام 1 الموتور الاول. وهذا الموتور الاول هذا بغينا نحطو عليه طومبوريزاتور، يعني الا عندنا هاد بلوك اوكسيليير اللي غنخدمو به هاد لانفيرسور هذا ومن بعد السيناليزاسيون، يعني ما عندناش البلاصه فين نحطو طومبوريزاتور، يعني غنديرو كونتاكتور واحد اخر حداه اون باراليل مع هذا، يعني كيخدم معاه. غنلصقو عليه الطومبوريزاتور اللي غنسميوه ا 1. هذا الطومبوريزاتور هذا هو اللي غيخدم لينا هذا الموتور الثاني. كنعملو هاد الكونتاكت اوفير، كدوز ديك 10 السكوند كيتسد هذا، ملي كدوز ديك 10 السكوند كيتسد هذا غنديرو النوتر ديالنا عادي ان هنايا،
كتفوت ديك 10 سكوند اللي قلنا هنايا اوتوماتيكمون كيخدم لينا الموتور الثاني. وهنا غنديرو لانفيرسور باش سيكوريتي ام 2. هنا ك ام 1 ام 2 ك ام 2 ك ام 1. وقلنا نضغطو لا مارش كيخدم لينا هذا، كيتيكسيت هاد الكونتاكتور مع هذا، يعني كيخدم هاد الطومبوريزاتور. كتفوت 10 سكوند كيتسد هاد الكونتاكت كيخدم لينا هاد الموتور الثاني، هاد الكونتاكتور ديال الموتور الثاني. وبغينا عاود اوتوماتيكمون ترجع لينا الخدمه الموتور الاول. كيخص تفوت واحد المده، كتفوت واحد المده باش يخدم لنا الموتور الاول عاوتاني ترجع الخدمه للموتور الاول. هنا كنحطو عاود كونتاكتور واحد اخر مع هذا. هنا غنديرو يعني 10 سكوند ك ا 1، يعني هاد الكونتاكتور راه في هاد الكونتاكتور هذا. هنا غنعملو ك ا 2 دائما النوتر هنايا. هنا نقدروا نديرو المانتيان ديال هذا ك ام 2. وهذا راه عليه واحد طومبوريزي، بلوك طومبوريزي هذا، يعني الرولي طومبوريزي. كنرجعوه هنايا باش يعني باش هذا راه الدور ديالو هو يخدم لينا هذا الموتور الثاني، الموتور الاول. كتفوت واحد المده كيتسد هذا كيخدم الموتور الثاني، كتفوت واحد المده عاوتاني اللي بغينا حنايا باش يخدم لينا الموتور الاول. حنا غنديرو هنا مده 20 سكوند، يعني من بعد ابري، يعني ابري 20 سكوند موتور 1 ديماري. هنايا كتفوتو 20 سكوند كيديماري هذا. يعني نجيو هنا ونديرو هاد الطومبوريزي هذا ونديرو ك 2، نديرو عليه 20 سكوند باش نعاودو هاد الفونكسيونمون ديال هاد الكيل الشارج. اول حاجه يعني باش تفهم كيل الشارج، اول حاجه خاصك تفهم يعني شنو بغى منك الاستاذ فهداك ولا فورماتور فهداك الكيل الشارج، يعني شنو بغى الفونكسيونمون ديال كيل الشارج. هنايا الفونكسيونمون ديال هاد كيل الشارج هذا هي ان كيخدم لينا هاد الموتور الاول ديماراج ديريكت. ملي كيخدم لنا هاد الموتور الاول ديماراج ديريكت 10 سكوند ولا شحال بغينا حنايا، يعني كيحكم لينا هذا هو اللي كيحكم علينا. كيخدم هاد الموتور، هاد الموتور الاول كيخدم لينا 10 سكوند اللي هي هادي. كيسكت هو، يعني كيدير لاري ديالو لراسو. اللي علاش كيدير لاري ديالو لراسو؟ كيتسد هذا وكيخدم الثاني وكيقطع عليه من هنايا من هاد الفيرياج هذا. يعني من بعد 10 سكوند غيسكت الموتور الاول ويخدم الموتور الثاني اوتوماتيكمون. ملي كيخدم الموتور الثاني هنايا، يعني هو هذا تسد لينا هذا وخدم الموتور الثاني، من بعد 20 سكوند اللي هي هادي غيسكت الموتور الثاني وعاود يخدم الموتور الاول من جديد. يعني كيخدم هذا الموتور الاول 10 سكوند ويسكت، ويتبعوا الموتور الثاني 20 سكوند يسكت وغادي. يعني خصك تفهم الفونكسيون هو الاول كيفاش عاد تجي تديسيني الشيما ديالك. وهنا باش نديرو سيناليزاسيون راه بسيطه. يعني هنايا غنديرو لاري ديالهم بجوجهم، يعني اري دو موتور. وهنايا لا مارش، هنايا لا مارش ديال الموتور الاول، لا مارش موتور 1. وهنايا لا مارش موتور 2. هنايا ك ام 1، هنا ك ام 2. هنا النوتر وهنا ال. هنا 71 72، هنا 53 54 53 54. هذه هي يعني واحد المثال بسيط في الكيل الشارج.
يعني نتمنى ان الدراري يفهموا يعني هاد الكايد الشارج هذا وكيفاش يعني باش يخرجوا كايد الشارج الفونكسيونمون ديالها. وكنشكركم بزاف على الاشتراك في القناه ديالي والاعجاب بالفيديوهات ديالي ولي كومونتير ديالكم. كنشكركم بزاف بزاف الدراري خوتي والكهربائيين، الدراري اللي كنعرف واللي ما كنعرفش يعني. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله.